يلا يا شباب يلا عشان نرجع مصر. يلا اصبر ياض نحتفل شوية، ده احنا لسه واخدين بطولة. هنحتفل في السكة واحنا راجعين. نرجع ايه يا عم؟ ده انا جايب قاضية، ده انا جايب جون في الدقيقة 90. انا ولع لكم في نفسي هنا يا قفشة. بس هنحتفل في السكة، لا نحتفل دلوقتي ياض، لسه المشوار طويل والجايات احسن من الرايحات. ولا إيه؟ انا بجيب قاضية كل 4 سنين مرة. يلا عايزين تكروتوني؟ يلا لا يا اسطى والله مش الفكرة. يا واتي يا حكيم الحق شيكا جاي عليك. ايه يا شيكا في ايه؟ اما انت ناوي تكسبني من الاول بتعشمني ليه؟ وافترى بعشمك بايه يا شيكا؟ وافترى على مين؟ متمسكنين اوي في نفسكوا يالا من اول الماتش وما عملتوش هجمة واحدة علينا. وانا اقول العيال دي مالها في ايه؟ اللي مغيرهم كده؟ ده احنا جامدين اوي وصدقت ان احنا هنكسب. هي مشكلتك ان انت صدقت بقى يا شيك. يعني ازاي؟ يعني ازاي صدقت ان الزمالك ممكن يكسب الاهلي وتيجي في الدقيقة 90 زي كل مرة تجيب فينا جول تجيب لنا جلطة؟ ليه يا اسطى؟ القهر وحش، القهر وحش مش كده؟ ما انتوا المفروض اتعودتوا بقى يا شيكا بقى. كل مرة نعمل فيكوا نفس الحكاية كده وما بتتعودوه وتقعدوا تعيطوا. يا مترتبة بقى. تركي طالع لنا من الكاميرا منشكح قوي، ما كنتوا خسرتونا في مصر. لزوم ايه الشحطاطة دي؟ والله يا شيكا مستكترين علينا بطولة نفرح العيال الغلابة اللي بتشجعنا دي وقاطعين لنا تذاكر. بس يا شيكا الموضوع اصله يعني كتير علينا بطولة يا اسطى ناخدها في السنة. انتوا واخدين على قلبكم قد كده ولسه هتاخدوا تاني. والله يا شيكا كنا عايزين نسيبها لكم بقى، تصدق؟ كداب. والله قلنا مرة من نفسهم برضو ونشجعهم، والزمالك نادي مصري وبتاع. بس انت عارف ابننا لما بيشبط في حاجة بقى. ابنكم مين وشبط في ايه؟ اقول له يا تسيبها لهم مرة، يقول لي وربنا ابدا دي طالعة من عيني البطولة دي. اقول له اكبر بقى بطل تشبط في حاجة الناس، يقول لي ابدا ابدا هاخدها يعني هاخدها. اقول له يا ابني هيكرهوك زيادة اكتر ما هم كارهينك. يقول لي ولو انا عايز اطلع لهم في كوابيسهم، اخليهم يصحوا من النوم كده يندهوا على اسمي. عرفتوا ولا اقول اسم؟ ما تقولش. ابن الاهلي البار ابننا وحته مننا. لا يا اسطى امام عاشور جامد. يلا يا امو يلا. لعبت الماتش وجبت جول وعملت اسيست واحتفلت وهيست ومحدش خد باله من اهم حاجه. اللي هي ايه بقى اهم حاجه دي؟ انك زملكاوي ما بينتش خالص. انت فاهم يا اسطى؟ ما ينفعش ابين حاجه زي دي حتى وانت بتحتفل بالجول. في دمعه في عينيك محدش خد باله منها غير الزملكاويه اللي زيي. ايوه يا اسطى انت فاهم بقى، الحاجات دي ما بتستخباش. بس انت بتحبنا يا امو صح؟ من جواك كنت عايز الزمالك يكسب. طبعا طبعا، ونفسك كده نفسك ومنى عينك ترجع الزمالك طبعا يا صاحبي. امال